اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد. اللهم ارزقنا محبته وارزقنا اتباعه وطاعته وارزقنا شفاعته وأحينا على سنته